هنفكه دلوقتي وهنشوف هنعمل فيه ايه. الشدة دي كده اي بنسة ماشي. الشدة دي كده بس قافل بس. دلوقتي احنا بنقعد نحط الزيت اهو عشان يفك معانا، تلف كده بص يفك كل الدهون وكل الصدى بيفك معانا. دلوقتي احنا هنفك دي دلوقتي نديلها زيت عشان تفك. فكت اهي. ده الاكس نحافظ عليه جدا وهو البتاع ده يبوظ. دي جلبة، دي الجلبة ممكن تفكها وتغيرها او ممكن تصلحها زي ما احنا هنصلحها دلوقتي. نعمل ايه تاني؟ نبرد كده نبرمها ماشي. اهم حاجة دي توصل اليمة التانية ماشي، وتقعد تعمل فيها كده. في حاجات بتقع منها وبتتنضف ماشي، تتنضف. ممكن تحط نقطة زيت هنا كده شعر ايه، خليها زي ايه، زي سكينة في الحلقة اهو ماشي. بعد ما خلصنا كده نجيب الاكل نجرب يبقى حلو معاه. كان الاول قافش خالص اهو بص اهو ماشي. نيجي بقى البتاع ده نحاول نحرك فيه، نقلب كده ونلف كده. بص بيناه في الزيت، قعد في الزيت شوية بقى زي ماشي. تبتدي تجمع بس الأول اوعى تنسى تشد الأكس كده ماشي، وتحط الجلبة دي. الجلبة دي بيمنع الصوت الايه، الاحتكاك الأكس بالجلبة. الجلدة دي الفبر دي تركب كده، وحافظ برضو على القدامية. وبعدين بعد ما تركب كده تركب كده ماشي. نشوف عديتها ازاي وتركب كده تركب ماشي. وبعديها هنركبها، نركب البتاعة دي ده عشان بتاعت الريشة، بتظبط الريشة دي، بتظبط الريشة انها تتحك في الموتور دي، بتظبط ايه الريشة ماشي. بس برضو ممكن تعمل تحطله شوية زيت عشان ما ايه
ما يعملش بعد كده يعني ما تقعدش تفكه تاني. فكه كده. الجلبة دي كده. بس اهم حاجه ما تجيبش على السلوك، ايه، ما تجيبش على السلوك زيت، دي اهم حاجه. ماشي، قلنا اهم حاجه بتاع الجلده دي كده لازم دي تبقى موجوده، من غير دي مش هتلاقي عمل سوق. ماشي، فين اهم حاجه طول ما انت ماشي كده لو حسيت ان في احتكاك تقعد تلف فيها كده كتير لحد ما الصوت ده ايه يختفي. في صوت احتكاك، اهم حاجه ان الصوت ده يختفي تماما. يبقى انت كده، ولما ما يرضيش يختفي تحط نقطه زيت، شعره زيت وبعديها كده نقفل بقى. ونقفل ان شاء الله هيشتغل ان شاء الله. بس اهم حاجه تشتركوا بالقناه وتدوسوا على زر الجرس وعشان يوصلكوا كل جديد من قناتنا ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شغال اهو كشفاط وكده هوا، كده شغال هوا.